الشخص ده عنده متلازمة ايرلين. اتصور مرة وهو بيقرا في الصورة اللي فوق من غير النضارات الملونة، والصورة اللي تحت هو بيقرا برضو بس وهو لابس النضارة الملونة. الفرق بين الصورتين المساحات البيضاء اللي احنا شايفينها هنا. المساحات البيضاء دي طبعا مقارنة بتحت اكتر بكتير. تمام. المساحات البيضاء دي بتمثل كمية تدفق الدم اللي بيندفع في الدماغ عشان الشخص ده يقدر مجرد ان هو يشوف الكلمة اللي هو بيقراها. مم. فوق هو بيعمل مجهود كبير جدا، اه. فبالتالي الدم بيندفع بصورة كبيرة قوي للدماغ عشان مجرد انه يشوف، فبتأثر على تركيزه وعلى فهمه للكلام اللي هو بيقراه وعلى طلاقته في القراية، وعلى كمان الأعراض الجسمانية زي ما قلت لك، بتبتدي تعمل له صداع، بتبتدي تعمل له إرهاق وتعب. مجرد ما بيلبس النضارة البيضاء أو سوري النضارة الملونة، المساحات البيضاء دي بتقل، بيبتدي الدماغ تهدى. احنا بنعمل normalization to the brain، بنهدي الدماغ وبنخليها زي الشخص العادي اللي ما عندوش مشكلة حساسية ضوئية. فلما بتبتدي الدماغ تهدى، الوظائف بتاعتها بتتم بصورة طبيعية، يبتدي يشوف الكلام كويس، يبتدي يبقى قادر ان هو يركز ويفهم. الأعراض الجسمانية سواء ألم في عينه أو صداع في دماغه أو إحساس بالإرهاق كلها بتختفي. فيا دكتور احنا عايزين برضو نعرف يعني بيشوفوا ازاي، بيشوفوا الصورة مقلوبة ولا معدولة؟ يعني زي ما قلت في المقدمة بيبقى في صفحات الابيض والاسود، هما بيشوفوها ازاي؟ يعني احنا صفحات الابيض والاسود بالعكس بتبقى كويسة جدا، بيبقى فيه تباين، يعني احنا شايفين حروف سودا والخلفية بيضة فبتبقى كويسة جدا. هما بالنسبة لهم بقى الحالة دي بتبقى كويسة ولا لا؟ هو الشخص الطبيعي طبعا افضل رؤية ليه لما تكون الخلفية بيضاء والكلام بالاسود زي ما حضرتك قلتي. لكن ليهم هم بيشوفوا الكلام ممكن يكون بيتحرك مم. او بيظهر ويختفي او بيتهز او بيدخل في بعضه او بيبقى جزء منه ممسوح. ففي الحقيقة اشكال مختلفة للتشوهات بتعيق الشخص ده على ان هو يقدر يستمر في القراءة حسب السيفيريتي او حسب شدة المشكلة عنده. يعني مم. الشخص اللي عنده المشكلة حادة جدا ممكن ما يبقاش حتى قادر يبص على الصفحة البيضاء، مم. اول ما تحطيها قدامه بيودي وشه الناحية التانية مش قادر. لكن الشخص اللي عنده بصورة متوسطة ممكن تبتدي الأعراض دي تظهر بعد تقريبا 20 ل 40 دقيقة، والشخص اللي عنده بصورة بسيطة ممكن تظهر من 40 ل 60 دقيقة أو ساعة. مم. طب استاذة رشا، يعني حضرتك زي ما قلتي يعني حضرتك مش متخصصة في الموضوع، لكن انت عايشتي تجربة مع متلازمة ايرلين، فازاي اكتشفتيها؟ ازاي اكتشفتي ان ابن حضرتك عنده متلازمة ايرلين؟ الحقيقة أنا ابني عنده صعوبات تعلم وعنده ADHD أو تشتت انتباه وفرط حركة، مم. وأنا عارفة كده من وهو صغير جدا. بس كنت بحاول دايما ان انا اقرا واتعلم عشان اقدر افيد ابني، مش مجرد مم. اني بعتمد على او حضرتك المتخصصين وبس. وديتيه متخصص وخلاص؟ طبعا انا مم. من زمان ماشيه مع المتخصصين في صعوبات التعلم في ADHD مم. والكلام ده. لحد من حوالي سنتين تقريبا ونص قريت مره مقاله منشوره من موقع زي معهد او هيئه متخصصه في صعوبات التعلم في امريكا. كانوا بينصحوا الاهالي الاختيار بين حاجه اسمها الفيجن ثيرابي وايرلين ميثود، اللي هي تدريبات البصريه او طريقه ايرلين. مم. انا التدريبات البصريه دي كنت عملتها لابني عشان احنا كان عندنا مشكله في القراءه من زمان. فلقيت المقاله دي بتنصح الاهالي انه طريقه ايرلين دي مفيده وممكن تجربوها وبتفيد ولاد كتير وملهاش اضرار مم. وتكلفتها مش عاليه مقارنه بالتدريبات البصريه. فقريت اكتر عن الموضوع لاني كنت اول مره اسمع عنه. والحقيقة يعني لقيت ان ممكن يكون قوي المشكلة دي عند ابني. مم. هم حاطين زي اختبار ذاتي على الصفحة بتاعة مركز او معهد ايرلين في امريكا. فلقيت ان ابني فعلا الابيض عنده عمل له مشكله. لما غيرنا الباك جراوند بتاع صفحه على الكمبيوتر شاف اكتر وشاف احسن بكتير من لما تكون الصفحه بيضاء. اه. فحبيت ان انا افحصه، دخلت على الموقع بتاعهم لقيت مفيش مراكز في مصر. مم. كان اقرب مركز لينا في عمان في الاردن، مم. وسافرت بيه وطلع ان عنده المشكله دي حاده. اه. حدا ان هو مك... بيشوف بطريقه مشوهه جدا، مم. وعشان كده هو ما بيحبش خالص يقرا، مم. مع ان هو ذكي وعنده قدرات كتير كويسه. هو طبعا يعني صعوبات التعلم غير الذكاء لان دايما الولاد دول بيبقوا اذكياء. مم. بس لقيت ان عنده تشوهات فعلا في الرؤيه وعنده حساسيه للضوء وانا ما كنتش اعرف السبب. مم. كان مثلا من ضمن المؤشرات اللي انا فهمتها دلوقتي وبفهمها للاهالي ان بتلاقي الطفل بيفضل ان هو يقرا في ضوء خافت.
ما بيحبش الاضاءه القويه، بيتعب من الشمس، بيتعب من ضوء الفلوريسنت. فانا كنت بلاحظ كده على ابني، وطبعا زي ما كلنا عارفين بقول له ده كده هيضعف لك عينيك، بالظبط. هيبوظ لك نظرك، تمام. وولع النور، وده بيبقى مزعج جدا ليهم. وده اه. اللي بيبتدي بنسميها مسببات لظهور الاعراض، بيبتدي يخلي الاعراض تزيد اكتر. اعراض زي ايه يا اعراض، في استاذ؟ اعراض بقى صعوبات قراءة وصعوبة كتابة كمان، لان مم. هو لا شايف الحروف ولا الكلمات كويس عشان يقراها، وبالتالي لما بيجي يكتب كمان تبقى عنده مشكلة في الكتابة. ممكن يكون شايف المسافات بين الكلمات بتتحرك، فبالتالي هو بيكتب ممكن يكون بيكتب الكلام كله ملزق في بعضه، مم. ما بيقدرش يكتب على السطر، ما بيشوفش النقطة والفاصلة وعلامات الوقف دي، مم. فبيأثر على كتابته على قرايته. وبعدين ممكن كمان يبقى فيه أعراض جسمانية، اه. ممكن تبتدي يبقى يظهر صداع، يظهر ألم في العين، يظهر عدم راحة، تحسي ان هو على طول مرهق ومش قادر. مم. كل دي بتبقى ممكن سببها متلازمة إيرلين أو الحساسية الضوئية، واحنا ما بنبقاش عارفين. مم. وطبعا التشخيص لما بتتعرف المشكلة وتتشخص صح عرفتي ان في ده حاجه أكيد اسمها بيساعد. متلازمه ايرلين او ايرلين نفسها؟ هي كانت ان طريقه القراءه بطريقه ايرلين للقراءه. طيب الطريقه دي ازاي برضو يا هي استاذه مش رحمه؟ طريقة إيرلين للقراءة، زي ما مم. قلت لك المشكلة اللي بتعمل مم. صعوبة القراءة. اه. يعني ممكن الطفل يكون عنده صعوبة قراءة اللي هي ديسلكسيا، مم. وممكن يكون معاها كمان متلازمة إيرلين، ودي بتسبب أو بتخلي المشكلة مزدوجة. اه. لان الديسلكسيا دي مشكله لغويه، لكن اه. متلازمه إيرلين دي بنسميها فيجوال ديسلكسيا او مم. آه، حاجه في الرؤيه حاجه في اكتر. الرؤيه. فلما بيبقوا الاثنين مع بعض طبعا بتبقى عائق مم. اكبر بكتير على الولاد دول. اللي احنا او اللي هيلين إيرلين قدرت توصل له، زي ما هي قدرت تشخص او تسمي المشكله دي متلازمه إيرلين، قدرت توصل لحل ان انا بيه بضيع الاعراض مم. اللي بتخلي الولد او الشخص ده مش مرتاح ومش شايف كويس، وتأثر على أنشطة كتير جدا في حياته من ضمنها القراية والكتابة. طيب استاذه رشا، كتجربه شخصيه، بتتعاملي مع ابن حضرتك ازاي؟ بتخليه يقرا ويكتب ازاي؟ أنا زي ما قلت لحضرتك، احنا لما سافرنا عمان ولقينا المشكلة عنده حادة، وصلنا للحل اللي هيلين إيرلين اكتشفته. لأن الألوان هي بتمتص الموجات الضوئية اللي بتعمل خلل في الرؤية، اللي بتخليه مش شايف الحروف والكلام كويس. هي الفكرة اللي انا عايزة اقصده تحديدا التكنيكس بقى، الطرق نفسها، يعني بتديله ورقة لونها ايه، بيكتب ازاي، كل الحاجات دي برضو ممكن تفيد ناس تانية. هو في حلين للمشكلة دي. مم. في حل مؤقت وده بيساعد في القراءة من الكتاب أو من شاشة الكمبيوتر، وفي حل دائم اللي هو الحل الأمثل، وده بيساعده في حياته كلها مش بس في القراءة والكتابة. اه. الحل المؤقت هيبقى عبارة عن شفاف ملون، وأنا جايبة حتى مم. الشفاف معايا، إن احنا بنتغلب بيه على الباك جراوند اللي لونها أبيض أو الخلفية البيضاء. فكل شخص بيبقى ليه لون مناسب ليه، اللي بيمتص موجات الضوئية المعينة اللي بتسبب له هو خلل الرؤية ده. مم. فأنا في الفحص بتاعي أنا بوصل للون، درجة اللون اللي تخلي الولد أو حتى الشخص الكبير يبتدي يشوف الحروف ثابتة وواضحة زي ما احنا شايفينها، ويبتدي تتحسن، في تحسن فوري بيحصل للرؤية. في قدرته على مم. القراءة. طب يا ترى حضرتك معاكي الشفاف ده؟ ممكن نعرضه للسادة يعني المشاهدين. احنا بيبقى عندنا في الشفافات دي مم. تقريبا 10 ألوان. اه. احنا لو بصينا دي صفحة بيضة تمام، مكتوب وعليها عليها كلام بالاسم. بالاسود، اه. بس احنا يعني الغرض منها ان احنا مصغرين الفونت قوي عشان بنحطه اندر ستريس، مم. زي في الوضع اللي هو بيكون وصل فيه للدرجة ان هو تعبان قوي مش قادر يقرا. ففي اشخاص زي ما بقول لك لما بحط لهم الصفحة دي مش قادرين حتى يبصوا عليها. مم. انا بوصل تدريجيا بخطوات معينة انا متمرنة عليها، ان درجة لون بيبتدي يخليه يشوف بوضوح رؤية زي ما احنا شايفين، مم. يبتدي يشوف الكلام ثابت وواضح، يبتدي الفلوينسي او الطلاقة بتاعته في القراية تتحسن. لو الولد ده عنده صعوبات تعلم مع متلازمة إيرلين، هو طبعا اوريدي عنده فجوة قرائية، لانه مثلا لو انا اكتشفتها عند طالب في ثالثه ابتدائي او تانية ابتدائي، المفروض ان هو بيتعلم مهارات القراءة من كي جي ومن صغير، من الاول. سن صغير. فاحنا محتاجين ان احنا نرجع نبني اساسيات او مهارات القراءة الاساسية دي من البداية، ومحتاج تعامل مختلف زي الولاد اللي عندهم صعوبة قراءة. الفايدة من الشفاف الملون اللي بتريحه، مم. بتخليه يشوف كويس، فبالتالي اي تدخل تاني هو محتاجه بيبقى افكتيف. هنا عندنا الوان مختلفة زي ما قلت اه. لحضرتك، احنا بنوصل هو الكل لون ليه للدرجة. وظيفة ولا كلهم لا، زي بعض؟ حسب كل شخص
اه ايه الموجات بالذات اللي بتسبب له الخلل اه ده. تمام. طيب استاذة رشا، في نهاية حلقتنا النهاردة ايه النصيحة اللي حضرتك بتوجهيها لكل ام عندها ابن او ابنة مصابة او مصاب بمتلازمة ايرلين؟ هو الاول انا بحب الفت نظر الامهات ازاي انا اخد بالي ان من ابني ابني ممكن تكون عنده المشكله دي ولا لا. مم. ففي مؤشرات مبدئيه بنصح الامهات وكمان المدرسات مم. في المدارس، لان هم اللي بيقعدوا مع الولاد فتره طويله اثناء الدراسه. مم. بالنسبه للام، لو بدات تلاحظ ان ابنها ما بيفضلش الضوء القوي، بيحب لو بيذاكر بياخد ركن خافت او بيطفي النور، آه، ضوء الشمس بيتعبه قوي. كلنا طبعا ما بنحبش ضوء الشمس القوي، بس في اطفال وفي حتى اشخاص كبار بيبقى ضوء الشمس القوي متعب ليهم جدا. ما بيبقوش قادرين يستحملوا، بيبقوا عصبيين، بيبقوا مجهدين، بيبقوا مش قادرين يفتحوا عينيهم. كمان احنا الإضاءة الموفرة اللي هي الضوء الفلوريسنت أو الأبيض ده بقى بيستخدم في كل البيوت، وطبعا أو في أغلب البيوت وفي كل المدارس. ده بيبقى سيء جدا للأشخاص اللي عندهم متلازمة إيرلين. فلو لاحظت إن ابنها بيفضل يقعد يذاكر في أوضة مثلا فيها الضوء الأصفر العادي بدل الضوء اللي فيه الضوء مم. الأبيض الفلوريسنت، دي مؤشر قوي. لو هو مثلا عنده موبايل أو شاشة الكمبيوتر بتلاقيه مقلل الإضاءة بتاعته، ده برضو من المؤشرات. بالنسبة للقراية هتلاقي ان هو بيقرأ اقل من الاطفال اللي في سنه او في عمره. قرايته بتبقى متقطعة، بتبقى بطيئة. ممكن نلاقيه بيقرأ كلمة بكلمة بدل ما بيقرأ بطلاقة زينا، لان الاشخاص دول ممكن يبقى عندهم مشكلة حتى في مدى الرؤية، ما بيبقاش قادر يشوف السطر كله على بعضه، بيشوف جزء صغير منه، فده بيأثر على الفهم وعلى مم. القراءة. وكتابته كمان بتبقى ملحوظة انه خطه ما بيكتبش على السطر، يا اما مم. فوق او تحت، ما بيسيبش مسافات بين الكلمات، خطه مره تلاقيه كبير مره صغير. السبيلنج عنده بيبقى فيه مشكله، او الهجاء فيه مشكله سواء في القرايه او الكتابه. لكن ف... النصايح بقى بشكل عام. فالام تخلي بالها لو مم. هي عندها حست ان ابنها عنده المشاكل دي. احنا حاطين زي اختبار ذاتي، لأسئلة معينة، حتى كمان في الحركة. ممكن تلاقي الطفل بالذات في طلوع ونزول السلالم بيتكعبل كتير، لو بيملى كوباية مثلا بتدلدق منه من غير ما يحس. دي مشكلة اسمها إدراك العمق أو إدراك المسافات، بيبقى عنده فيه مشكلة. لو بيلعب رياضة مثلا ما بيبقاش قادر يشوط الكورة ولا يستقبل الكورة، لأنه مم. مش قادر يحدد مسافتها عنه إيه ولا بعدها عنه إيه. فدي كلها ملاحظات الأم لو لاحظتها آه، بتطلب انها تعمل له فحص. ولو عنده المشكله دي بيفرق كتير جدا لما بنغير له الباك جراوند او مم. الخلفيه بتاعه الصفحه. وزي تمام. ما قلنا الحل الامثل ان هو النضاره الملونه اللي بتساعده في حياته اوكي، كلها. استاذة رشا انور، بشكر حضرتك جدا. بشكر مشاهدينا على متابعتكم لينا، ويا رب تكونوا استفدتوا معانا، ونشوفكم في الاسبوع القادم وصوت حياة جديد. بشكركم والى اللقاء.